السلام عليكم. هذا بيان تاع وزارة الدفاع بخصوص مقطع الفيديو المتداول نتاع هذاك الدركي، الحادثة نتاع الدركي مع هذاك الشاب اللي راهي دايرة ضجة على المواقع. هذيك رسالة لصحاب مدنية مشي عسكرية. الدولة ما راهيش راقدة، يعني هاد الحادثة ما مرتش مرور الكرام، وماذا بكم ما تحملكمش الفرفره، parce que شفناكم طغيتو في مواقع التواصل الاجتماعي، في الفيسبوك والتيك توك، راكم à vos marques، واجدين غير كاش حاجه. مقطع الفيديو هذا بغيتو تتاجروا به كاع، لونسيتوه ودرتو له مقطع موسيقي تاع الجوكر وموسيقى حزينه. تحية كبيرة لهذاك الشاب اللي راه شاد couloir نتاع الحلال، وكي تبغيو تتضامنوا معاه ديروا نداء للدوله، لربما يدبروا له خدمة ولا يعطيوه دكان، حانوت، parce que كاين حوانيت هذوك تاع الدوله. هادو دوك الميري يكرهني، دوك خسر له الحساب، ينزعق معاك، ما تزعفش. المهم، حادثة مثل هذه خوتي، دركي هذا ما يمثلش جميع الدرك الوطني، ولا الشرطي ديال الغلطة ما يمثلش جميع الشرطة، لأنه أي قطاع فيه الصالح والطالح، فيه المليح والقبيح. على سبيل المثال، تدخل ال marché تلقى خضار مليح وخضار مشي مليح، ولا ربما تدخل المستشفى تلقى فرملية عندها ضمير، تلقى المريض تجري به وتوقف معاه من باب الإنسانية وكأنه باها ولا خوها. وفي بعض الأحيان تلقى فرملية تاني عاود تحسب السبيطار نتاع باها، تكوناكتي وانسان يموت قدامها وهي تمضغ في العلك. يعني الانسان الطالح ما يمثلش قطاع كل شيء، ولا انسان صالح ما يمثلش كاع هذاك القطاع، لانه رجال الشرطة هادو، رجال الدرك هادو، ما راناش مستوردينهم من الصين ولا، هادو غير خوتنا وبني عمنا. ما تحملكش في الحراك direct مدنية مشي عسكريه، شغل كاع بينتوها بلي راكو à vos marques، كيما واحد يكون يعس لك هكا غير تغلط. ونصيحة لخوتنا رجال الدرك خاصة واعوان الشرطه، المجرم لما تلقي القبض عليه، المهمة نتاعك نتايا دير الاجراءات اللازمة معه وتوصله للعداله. العدالة هي تعاقبه، ما تعاملهش واحد المعاملة تاع كانه كلالك الورث ولا دالك مدامتك. هو déjà راه ماشي للهم، يعني وصله وصاي، يتعامل معاه معاملة مليحه. الا اذا هذا المجرم هذا لعبها لك شي كيفارا، صح، تما حلال عليك تحشه بالنص. وبعض تاني رجال الامن خوتنا اللي تجيو هنايا للتيك توك، تاني كاين اللي يستعمل البدلة والمهنه هذه المصالح شخصيه. رانا نشوفوكم هنا في لايفات، des fois ديروا لنا barrage هنا في التيك توك، يطلع live رقيب اول من الناحية العسكرية الثانيه. من حقك دير ال live ومن حقك تنشط هنا في المواقع، ولكن كمواطن البدلة هذيك عطاوها لك باه تخدم الوطن تاعك وتكون في خدمة الشعب. وتحية كبيرة لكم خوتي، والسلام عليكم.